السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد دائما على قناة عالم ومشاهد. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد الفكره وواحد النصيحه اللي نفعتني انا شخصيا بالنسبه للاخوان او الاخوات اللي تيبنيو او كيصلحوا الكوزينه. غادي ننصحكم واحد النصيحه تخليو البلاصه ديال الغساله ديال الاواني، لان غادي تحتاجوها واحد النهار. وكاين بزاف اللي ما كيخليش البلاصات، يقول لك ما غاديش نحتاجها دابا او ما عنديش باش نشريها، عندي حاجات اهم قبل منها. كنصحكم تخليو الانستالاسيون ديالها. هنا بالنسبه للكوزينه عندي هنا تقريبا عام ونص، وانا دايره البلاكار في بلاصه ديال الماكينه ديال يعني غساله ديال الماعن. كنت هذا البلاكار مستغلاه كيف ما تشوفوا في الصوره. ومن بعد فاش غادي نبغي نركبها غادي نلقى ديجا كاين الضو وكاين انستالاسيون ديال الماء، يعني غادي يجي نجار غادي يقطع هذا البلاكار هذا اللي خليته. وكذلك حتى الرخامه يعني جات على الحد ديال الماكينه، يعني فاش تفكري تاخديها غادي ساهله، غادي تاخديها وتركبيها احسن ما يكون بزاف ديال الاصلاحات وديال التهراس. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ولا كنت غبرت عليكم ما قدرتش نصور بحكم المشاهده ناقصه بزاف بالنسبه للطبخ. عندي فيديوهات كيجيوني كومونتيرات بزاف على الفران وعلى البلاك كاستري. قلت غادي ننزل معكم هاد الفيديوهات هادو بحكم ما كياخذوليش الوقت، وان شاء الله تكون الافاده ويستافدوا بزاف ديال الاخوان والاخوات كيف ما انا كنستافد من بزاف ديال الفيديوهات. اي حاجه كنبغي ناخذها كنشوف اليوتيوب وكنشوف القنوات اللي كنثق فيهم. هنا كذلك البلاكاستري اللي كنت نزلته في القناه، كيجيوني عليه تساؤلات واش مازال واش ما تهرسش وشنو كتنصحينا واش ناخذو ديال الزاج. بالنسبه لي انا هنا يعني خرج لي مزيان، واخا تيتهرق عليه الماء بارد بعض المرات يكون سخون كنمسحو ما كيوقع له والو والحمد لله. وهنا بالنسبه للثلاجه خليت تقريبا 20 سنتيم على ما ناخذ الثلاجه ان شاء الله تكون كبيره، يعني كتخليو دائما البلاصه باش ما كتندموش. والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.